بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السميع البصير الأكرم اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المجيد الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباسي الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المفسي مبدي مميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد أحد الصمد قادر مقدر مقدم المخير أول الآخر ظاهر الباطن الوالي المتلي البر التواب منتقم الغفور الرؤوف المالك ملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الزار النافع النور هادي بديع باقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.